حبيبي والله شباب التحديث صار جاهز. okay كثير كلش متحمس متحمس، شوفوا يعني كثير ما متحمس، شفت جبتكم هيك يعني وقفتي، فهمت علي كيف؟ حبيبي والله يا boy 3 2 1 خلينا ندخل شوي نشوف التحديث. let's go حبيبي والله حبيبي والله. يلا روح هات لنشوف. قول لي قول قول ثلجة جديدة. اول ما دخلت شفت الثلجة الجديدة شباب، حبيبي والله ابلع. ولا ال fire pass الجديد كمان نار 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 حبيبي نار. تصحيح النغمة الجديدة الليالي الساحرة. قوم بطلب مسبق. هات شوف شوف هذا الطلب مسبق عنده. لا يا سلام لا تخلونا. okay هذا الحبيبي والله. ثواني شوي شباب، اول شيء راح نشوف التحديث الجديد. ول فيه رقصة، فيه رقصة. ثواني قول لي it's cool bro. علاء الدين وما علاء الدين وهندي وما هندي و it's cool bro it's cool. شو هيدا؟ شو عم بيعمل هذا معلم؟ موتور جديد، موتور جديد. تحية معلم. شباب هذا بدنا نحرق جد جد ابوه شباب اول ما ينزل شباب، هذا شيء اكيد شباب. رقصة جديدة شباب، شوف لي هالرقصة يلا. هون في عنا موتور جديد، اشياء جديدة هون، رقصة جديدة. نشوف ال skin، هذا هو ال skin ال fire pass شباب الجديد، الوان جديدة يعني it's cool. رجع ال music معلم، الوان جديدة الشباب يعني it's cool معلم حبيبي والله. هات نعمل له screenshot معلم لهذا، نشوف ال skin الثاني يا اساطير. skin البنت حلو شباب، ركزوا معي حبايبنا الله يسعدكم. يعني قليل كثير انه نشوف هيك في تغيرات صار بال fire pass يا شباب، في تغيرات وصار في رقصات والوان وشيء يعني هيك معلم تحس حالك بفيلم هندي حبيبي والله، شيء مشكلس لوس. هاي بالنسبة لل fire شوف اسمه معلم ليالي الساحرة، شيء كثير حلو معلم صراحة باللوس. ها عندنا شحن مسبق. شو الشحن المسبق معلم؟ والمكسيم تغير شكله شباب. ثواني ثواني، الشخصيات مش متغيرين شكلهم الشخصيات ولا شلون؟ إيه لا معلم، إيه لا حبيبي والله. لوس خلينا ندخل نشوف الشخصيات هون معلم، نفس الشيء ما شفنا شيء. قول لي عندنا هون اللوبي شباب متغيرة، شكل اللوبي متغير طبعا شباب داخل عادية ما دخلت على ال max، بنشوف المرة الجاية. هون عندنا شباب الثلجات cool bro cool. شوف حتى شباب في شيء حدث كثير لازم اول شيء نفرجيكم شباب صراحة، يعني شيء كثير حلو. نشوف الاحداث، ما بنزل شيء احداث مثلا. تمام تمام okay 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 ثواني شوي. الاسترداد، ندخل على الاسترداد شباب. شوف شوف بال magic cube، magic cube شباب ما في شيء جديد. قطع المكعب ما في شيء. رمز ال FF هون بالعادة بينزل سكنات شباب. قول لي غريبة ما نزل skin، غريبة والله. هون شو عندنا كمان؟ هون رمز الرابطة حلو، ما في شيء جديد معلم، ما في شيء جديد. طبعا شيء مرتب حلو. لا تنسونا باللايكات والاشتراكات حبايبنا الله يسعدكم. ثاني شيء شباب شفنا هذا، ندخل على ال profile، على ال profile نشوف شو في ال profile الجديد. ال profile اعاده تشغيل. yep شباب مثل ما قلت لكم شباب راح هالمرة شباب نقدر يعني نلعب نسجل مبارياتنا شباب، فهمتوا علي كيف؟ راح ندخل نجربها ان شاء الله تمام. او راح ندخل نجربها مباشرة شباب ونجرب شو راح يصير تمام. خلينا ندخل game هيك السريع. ثواني شو هذا؟ ال clash squad تغير تمام. ندخل game سريع ونشوف معلم، شوف راح تتسجل ولا لا، او نعمل هي اول شيء معلم، وحده وحده شباب. نعمل اول شيء عملنا له تشغيل هون، تسجيل المباراة قال عند تشغيلها. هات نشوف نجرب معلم، نجرب ما في شيء، راح نجرب ان شاء الله يطول المقطع معلم ساعة عادي، نجرب كل شيء شباب. صغيرة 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 شغلة شغلة معلم، نجرب حبيبي والله. اللوبي طبعا لا منيح، دخلنا على اللوبي معلم. شوف اوه اللوبي تبعيتها ايام زمان، حدث ال booyah حبيبي والله. hey what is this؟ what happened؟ انا ماني لابس ادم يا ول. لك ليش هيك ما طلع اسمي؟ والله عيب عليهم، اقسم بالله عيب عليهم يا زلمة شوية. شوفوا حبيبي والله الشكل الاشكال معلم. هون في عندنا الاسلحة الجديدة. يا قول لي شخصيات جداد شباب، راح يكون في شخصيتين، شخصيات جداد هون ما انتم شايفين؟ كلا خنز ليش هيك حاطين شكل معلم، حاطين هيك مظبطين وضعه كثير يا زلمة. كلا خنز يا زلمة بشع، ما لازم يحلوا فيه هيك يا زلمة، شو هيك؟ okay شباب الخريطة يا شباب مثل ما انتم شايفين هون، حاسس بالالوان تغيرت شوي. yep الالوان تغيرت شوي شباب، ولا يهمك. خلينا ندخل هون نشوف نزلت تحت شي مكان. حابب بس اشوف ال game رح تتسجل ولا لا، فهمت علي؟ بنفس الوقت بنشوف كلش تمام. شباب كيف الصوت والصورة شباب؟ كل شيء تمام؟ الله يسعدكم. كل شيء لوز، كل شيء لوز، كل شيء لوز معلم، كل شيء لوز. هات ندخل معلم، شوف شوفوني تغيروا ارمات وما ارمات، بعدين طبعا داخل game عادي. شوف هيك بشكل سريع، شوف جديد. واي معي بنت حبيبي والله. اهلا وسهلا. تعالوا ننزل، والله شايف لا تجلدني، ما حاطط مثلا. رح تاخذ السلاح. please حنبوكي لا تقتليني. ايه هربت. تعال هون، تعال تعال تعال. ابلع ال headshot شغال شباب، ال one tap شغال مع اني حاطط هذا ال M 14 بدون قطع، شغال معلم. هذا شوف شوف ال bounty. الشكل البطريق هون يتغير شباب، تمام؟ هون حاطين عندما لا يكون لدى اللاعب قنبلة جدار جلو يمكن الاستراتيجية ارسال قنابل. شباب هو البطريق سرعوه ولا كيف؟ البطريق يا اخي والله بالعادة ما بتطول هيك، اخذت الثلج بسرعة 100 ثانية، شكله تسرع البطريق شباب. ثواني بدنا نحاول نموت هلا، ناخذ هون نموت حالنا بشي قنبلة، تمام؟ نشوف العجب سجلت ال game ولا لا. yep شباب شيء كثير حلو شباب. هون صار قبل ما نكمل معلم نجرب، زادوا هون اشياء قطع، يعني بتطور الدرع والخوذه والاشياء هون مثل ما انتم شايفين هون شباب، شايفين هون عند الزاوية على اليسار، هاي شيء حلو. نجرب هي رح تصير عجب ثواني اسقاط الخل، اسقاط جزئي هون يا شباب. ندخل لتحت شوي بيعطينا اسقاط جزئي حلو. شيء باللوز نختار اسقاط جزئي، اعطونا وحده. عندنا على 30 30 AR 30 AR حلو. باللوز معلم، باللوز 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 باللوز. هون شيء تمام. خلينا نجرب الثلجات نشوف. اوه اللي فيه جاني هون عدو معلم، جاني عدو. هون عندي سكايلر بيزيد لي دم. ابلع ال headshot شغال، headshot شغال والله شغال معلم. headshot رح يقتلني ولا شلون؟ اطلعوا لا ابلع. نجرب ال game هلا معلم. okay يعني هلا معلم شيء كل شيء تمام. هون عم بيعطينا دم لازم نحط تحت، خلينا ننتحر ندخل، نروح ندخل نشوف ال صار في تسجيل بال game ولا لا. ثواني خلينا نتاكد من شيء. هون ما في شيء تمام، كل شيء باللوز، ما في تغيير. يلا نشوف. قول لي اعطونا token ات، ظهر في حدث شباب token. لعبه جديدة يجب عليك حفظ التسجيل في هذه المباراة. okay على اليسار نعمل تسجيل. تم الحفظ بالنجاح، تم الحفظ بالنجاح. هات لنشوف، هات نشوف ال headshot اللي اعطيتها اياه معلم. okay شباب شايف في شايف شغلات شباب. هيدي هيدي رح ناخذ، نجي لهون شوف شو، شوف التسجيل كيف رح يكون شباب. تسجيل يعني مرتب ولا لا؟ نعمل تسجيل، هات نشوف. ولا عليكو الاسطورة مسجل. هون على بتزيد السرعة معلم، والله شيء مرتب. قول لي هون عم يعطونا هون تحت جايب انه جايب kill، والله اسطوري معلم. ما في شيء نعمل لها zoom، نقرب شوي. هات شوف عند عند فرجيكم ال headshot، فرجيكم ال headshot معلم، فرجيكم ال headshot. ابلع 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 ابلع. هون عم ننزل والله شباب. ها لا لا وقف، ارجع لورا، ارجع لورا يا منتوف، ارجع. هذا شو عم بوقف هذا؟ لك ارجع يا زلمة. كيف رجع لورا هذا؟ يا زلمة راح كيف راح رجعوا؟ بس هون ما بيرجع معلم. ها لازم نشغله، لازم اشغله، لازم اشغله معلم. لا هذا ما بيرجع معلم هذا. ليكون ما بيرجع معلم. ثواني شوي حبايبنا، رجعنا عندنا من اول شيء نشوف ال headshot معلم، لازم نشوف ال headshot. تنزل انزل هلا بينزل هيك، نعمل stop، نشيلها نحط رقم 1، نخليه على 1، نزيدها 2 3، نرجع ننزل شوي، ننزل هون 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 هون. شوفوا ال headshot، شوفوا ال headshot عم عليكم، شوفوا ال headshot. يا زلمة شو هي هيك، شو هي هيك، اسطورة اسطورة يا اخي. هلا حلو شاب، شغالة باللوز يعني صراحة ماشي حالها، ماشي حالها يعني، ماشي حالها معلم، ماشي حالها، ماشي حالها، ماشي حالها. يلا نطلع. هون عندنا شاب، هون بالنسبة للتسجيل مش الحال. هون عندنا العضوية الجديدة، هي العضوية الشهرية شاب، شو هالعضويه ما بعرف. تمام، هون عم بيعطونا اشياء جديدة هون، يعني بالعادة ما بيعطونا هيك شيء. امتياز متجر الخصم، حق حصري في التمتع في العروض في متجر الخصم. okay okay، هون عندنا صار عندنا خصومات هون. ثواني شوي نشوف، حاول نشحن شو راح يطلعنا معلم. ثواني شوي، والله ما فهمت منه هذا الشيء يعني معلم، بس باين عليه it's cool، ماشي حاله. خلينا نشوف معلم شو عم بيعطينا هون. عم بيعطينا هون كسب، يعني اعتقد زادوا شباب، اعتقد انه زادوا شباب، زادوا زادوا هيك، قبل ما كان هيك. مكافآت المجوهر هون صاروا يعني اكثر، عم بيعطونا حتى يعني اشياء. شو هي؟ شارة تصريح النخبة الشاملة. حلو، بيعطونا باجات كمان لما نشتري العرض الشهري. حلو، بيعطونا باجات لما ناخذ العرض الشهري. شباب شو هي الفرصة الثانية؟ استخدم التعويض عن ايام التسجيل الدخول الفائتة لل VIP الاسبوعي والشهري. okay يعني 4 ايام يعني شباب، اذا رميت 4 ايام ما اخذنا الحبيبي والله بناخذ. حلو، ما بده خلاص فهمنا، ما ضروري يعني شحن حق حصري في التمتع. حلو، هون الظاهر معلم في شيء حق يعني بيقدر مثلا خلينا ندخل على المتجر مثلا، يمكن لما نشتري شيء مثلا نعمل شراء عجب بيعطونا شيء خصم مخصص. المهم الشباب مش واضح، لنشوف مع بعض بعد شوي، نحن عم نكمل بالتحديث. المهم صار في شوية زيادات، صار شوية زيادات شباب بالشحن الجديد هذا، شيء مرتب، شيء مرتب. okay هون تسجيل دخول، قول لي شو هي؟ حلو، عندنا هون الشباب الاشياء شوي مجانا. قول لي نقدر نشتري اشياء هون ب 40 جوهره بالخصومات. متجر تخفيضات، هذا هو تبع هذا هو المتجر المخصص. ايوه طبعا هون شباب الشيء اللي فهمته انه في بطاقات مخصصة لهذا المتجر VIP. okay بناخذها لما نشحن الشحن هذا تبع العضوية هي، شيء باللوز. بالنسبة ل skin gold شباب راح ينزل بعد 10 ساعات ان شاء الله. اول ما ينزل شباب هو بال skin ال diamond ننزل لكم مقطع باللوز اليوم اسويات. بالنسبة للشخصيات حبايبنا هون عندنا ماكسيم تغير شكل راسه، وهي راسه معلم شكله يعني تغير تمام. شو في اشكال جديدة معلم؟ ايوه في شيء كثير مهم حبايبي اللي حاب اقول لكم عليه والصدمه كبيرة. بالنسبة لكريستيانو هون عم يقول الخفة الحركة هون 10، يعني صار في تغيير بكريستيانو الشاب وال شو اسمه والوون كونغ، صار في تغيير معلم. دمروا الشخصيات هدول معلم، انا بعرف انه دمروهم. خلينا ندخل على التدريب شباب، شوف الوضع التدريب، شوف وضع التدريب شباب، خلينا ندخل على وضع التدريب ونشوف شو وضعه. okay حبايبي بالنسبة للمكان هون التدريب معلم هذا شوف شو تغير فيه. الظاهر ما تغير، ما تغير هون في شيء بالتدريب شباب، ليكون بالساحة التدريب فقط تغير. نشوف بشكل سريع شو تغير هون. صاير نجرب هالشخصية معلم بعد شوي. زادوا زادوا هون هذه مثل تبعت الملاهي يا الله. حبيبي والله يا زلمة شوي هيك زادوا هي شباب. انت معنا يا سلام، شوف الساكورا يا زلمة شكله لا حلو. خلينا نطلع لبرا شباب ونشوف. اعتقد انه صار في تغييرات بالاسلحة، رح افرجيكم الصورة شباب، طولي بالكم. تعديلات بالاسلحة هيك صارت شباب، التعديلات اللي صارت بالاسلحة نفرجيكم الصورة. okay شباب شوفوا معي هون. بالنسبة للاسلحه يا اساطير هون عندنا ال P19 تغير شوي، صار فيه مدى اكثر، وحتى السكينة شباب السكينة صارت تجيب اضرب يعني ضرر اكثر تمام. معدل اطلاق النار صار اسرع صارت، وحتى ال SPAS تغير، وال SKS شباب الحد الادنى للضرر اثناء التصويب يعني زادوا الدقة تبعت التصويب تبعته، فهمت علي كيف؟ وال sniper صار فيه اختراق دروع. طبعا القنابل الان شباب خففوا القنابل تمام، وال Vector صار بيضة، يعني سرعة التحميل صار لا سرعة التحميل زادوا سرعة التحميل بس، ولكن سرعة الاطلاق صارت بيض والذخيره صارت بيض. okay شباب هون عندنا صار sniper الثلج، sniper هذا اللي بيزيد دم، شايفين معي كيف؟ بيزيد دم، كم عنده طلقات معلم؟ بيزيد دم يعني يمكن بيزيد شي 70 معناتها معلم، بيزيد 70 شي. هون عم بيزداد العدد. okay يبقى بايدنا يعني. okay هذا لا يعني لا نهائي والله الصراحة. هذا ال skin شباب يعني اذا بيكون موجود بالبطولات حبيبي والله لوز اللوز. خلينا ندخل جوا تحت ساحة التدريب ونجرب معلم. يلا روح حبيبي والله ولي يا boy. بالنسبة للتدريب يا ستير طبعا هون تغيرت، اعتقد تغيرت. ثواني شوي ندرب هذا، هذا نجرب شخصية الونج كونج. موت يا زلمة موت، اي موت لك موت يا زلمة. جرب ها رجعت معلم، هي رجعت حلو يعني ما تغير شيء فيها معلم، بس ولكن صارت طويلة كثير يعني، صارت طويلة كثير كثير والله. بالنسبة لي يعني الساحة التدريب تغيرت شوي. طيب لا لا عليكم حبيبي والله. هون تغيرت معلم، هون صار في تغير، هالساحه هون تغيرت مكانها، ومثل ما فرجيتكم بالمقطع اللي فات شباب حبيبي والله. تمام. تمام هون معلم. حلو ثواني شاب، شاب بدنا نرجع للعضويه. شيء ما انتبهت له شاب انه هون صار 6800، يعني كسب 600 يعني 609% يا شباب. يعني صارت العضوية شيء باللوز معلم. العضوية صارت باللوز، صارت مع انه وبالنسبة للشخصية صارت الحركة وقت تستخدم الشجرة صارت اقل. هاي بالنسبة للشخصية. هون صار 8800، يعني ركزوا معي 6800 هون تمام. مكافاة الجواهر والقيمة، شايفين شباب يعني شو عم بيصير هون؟ يعني صار في اشياء باللوز حبيبي والله. لا والله لا شباب، العضوية هي صارت باللوز. okay ladies and gentlemen، رح نجرب العضوية اساطير تمام. خلينا نجرب تبعت اول تبعت الاسبوع. wait a minute، خلينا نشحن الجواهر ثواني شوي. تمام هي شحنا اول عضوية تبعت الشهر الاسبوعية تمام. رح نشحن ثواني شوي. اعطونا 100 جوهره وزايد هي تبعت الفرصة الثانية تمام. هي بالنسبة للعضويه الاولى المشترك 7 ايام تمام. اعطونا 100 جوهره. حلو. هون عنا شو؟ هون عنا زايد 300 بجوهر معلم، يعني زادوا كثير. قول لي طولوا بالك شباب، طولوا بالكم، طولوا بالكم يا اساطير. نجرب نشحن ال تبعت الشهري. حلو شحنا الشهري شباب. زادونا كم؟ زادونا 100 جوهرة ولا شلون؟ بدنا نشوف ليش ما زاد. هاي العضوية تمام. ها اعطونا هون الشباب 7 ايام، اعطونا هون 50 جوهرة هي اولا، ويمكن استلامه 300، يمكن استلامه ثواني شوي. تسجيل اليومي جوهر القابلة من الطلبة بيفتت. قول لي حلو زي بالاشتراك الشهري VIP تاكيد. ثواني شوي المقفل. ثواني معلم، هون اخذنا جواهر هون كثير صار. هون صار اكثر من شو ولا شو؟ نعمل تاكيد لنشوف. لازم نشحن، طول بالك. لا لا لا، كم لازم نشحن معلم هون؟ ما انا ثواني شوي، هي ال M، ما انا شحنت ال monthly معلم، ليش هيك؟ ليش هيك ما صار؟ ماني شحنت ال monthly، غريبة يا شباب. المهم ليكون شحن مرتين ولا شو، ما يفهمن والله شباب. okay حبيبي انا فعلت يعني فعلت الشهري والاسبوعي، بس ما بعرف يمكن بيلزم له وقت حتى يتفعل. okay ما في مشكلة، نشوف مع بعض بعد شوي شباب. بس ولكن شباب يعني رح يكون في زيادات اسطورية شباب مثل ما انتم شايفين هون معي تمام. هون مكافآت، هون مكافأة عرض المكافآت، هون ترى وين هي المكافآت؟ العضوية هون تسجيل دخول، يعني في monthly. والله غريبة يا شباب، ما عاد افهم شو عم يصير هون. okay شباب نشوف بعد، نشوف شو بيصير معنا شباب. ليكون لازم يتحدث بعد بعد سبع بدل ما يتجدد اليوم يمكن بيتفعل عندي الشهري، بدنا نشوف. طبعا هون حبايبي، هون بالنسبة للاشياء اللي قلت لكم عليها من فترة صار فيها زادوا ال sniper هذا وحطوا هذه المعدات مثل ما قلت لكم. التدريب تغيرت، صار في نظام ال clash squad شباب لحد ما نجرب رح ندخل نشوف شو وضعه. وصار في تغيير شباب اللي بيزيد يعني صار ال drop بينزل. رح ندخل نجرب ونشوف شباب شو رح ينزل drop ولا لا. تعالوا نجرب، خلينا نشوف ال clash squad شباب كيف تغير ما تغير، شلون في ينفتح حبيبي. والله clash squad هون معلم، معقول لازم يكون مصنف او ممكن فقط بالرومات شباب فقط. فهمتوا علي كيف؟ ليكون فقط بالرومات فقط. ندخل نشوف شباب الرومات شو وضع الرومات المخصص. اوه هون الرومات تغيروا يا حبايبي، تغيروا اشكال الرومات شو باللوز. حلو الدوري هون معلم، كارثة الحيوانات، ارض الحرف، هدول تبعت بتعرفوهم هدول مباني مبناني. وقف شوي، خلينا نعمل نشوف شلون نجي لهون مثلا. انشاء clash squad، 6 ضد 6، هي هي يا شباب، فقط للرومات، فقط للرومات حبايبي، فقط للرومات. okay okay ثواني شوي نعمل ثواني شوي. okay شباب الان رح نجرب شباب ال room clash squad حبيبي والله. على البث حبايبنا 12 13 33، كلمة السر 0. يلا يا ساتي let's go. هون على اليسار صار، هون الشات صاير على اليسار حبايبنا، شي باللوز تمام. حلو. هاي شباب، هاي شباب، والله خربانة يا زلمة، 6 6 خربت حبيبي والله. عم تسمعوني؟ ما يسمعوني هدول يلا. هاي شباب شو عم بيصير هون؟ عمل احنا 6 يا زلمة. تعالوا تعالوا جدا، تعالوا تعالوا. خلينا نجرب شباب بشكل سريع، انا ما راح اكمل معكم بس راح اكمل التجربة معلم. تعالوا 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 معلم، تعالوا والله خربت معلم. طيب بس نظبط. عم تيم هذا يا زلمة. خربت خربت والله خربت معلم، خربت. ابلع knock واحد، knock شباب. ابلع موت. ابلع والله عليكم. خربان يا زلمة. موت يا ول، موت موت. النجدة النجدة ساعدوه. تعالوا تعال تعال والله يشدك. تعالوا تعال تعال. wow ابلع. يا لطيف شو عملت فيهم يا زلمة، شويتهم شوي اقسم بالله. عليكو عليكو. ابلع ابلع بلعت يا زلمة. okay شباب الصراحة شي لوز. والله يا شباب شوربة صارت اقسم بالله شباب. خبصه خبصه بقى معلم حبيبي والله. حبايبنا الله لا تاخذوني، راح اكمل تجربه التحديث وبنرجع لكم ان شاء الله. يلا شباب موفقين، العبوا كفو عليكم. okay خلينا نطلع شباب ونشوف الباقي. والله شي باللوز اقسم بالله. بس شيء مو عاجبني شباب اللي ما في ليكون حابب اشوف شيء شباب بشكل سريع. ثواني. ال mode اللي هو 6 ضد 6 تمام، هون ما في مشاهدين، يعني مشكلة شباب. هون ما في مشاهدين يا شباب، مشكلة كبيرة. هون ما بيطلع، ما بيعطينا مشاهدين، شيء غريب. تمام هون عندنا شو في اشياء ثانية. فريق المتفجر، هذا فريق المتفجر. okay شو هي نمط فريق حبيبي والله. خلينا ندخل هذا الفريق هذا المتفجر شباب. تعالوا شباب ادخلوا على هذا ال room مثل ما هي، نجربها معلم. تعالوا حبايبي، نحط لكم password 0. let's go. تعالوا خلينا نشوف ال room شباب، شو وضع ال room. تعالوا ادخلوا على ال room حبايبي، خلينا نشوف شو هذا ال mode. نشوف هذا ال mode يا صديقي، خلينا نشوف هذا ال mode حبيبي والله. okay okay هون يا معلم. تبعت القنابل، تبعت القنابل هذا ال mode حبايبي، فكرت شيء ثاني. okay لوز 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 لوز. يلا اساطير شباب، كفو عليكم، كملوا العبوا، عملنا room، روحوا اهلا وسهلا. okay شباب، بالنسبة للعضويه شباب الشهرية اللي نرفزتني شوي، انا اعتقد انه 1 بالشهر. لنشوف شباب 1 بالشهر، نشوف شو بيصير معنا. خلينا ندخل game شباب برمودا تصميم جديد، شوف شو في صاير في تغيرات فيها معلم. let's go حبايبنا. بالنسبة للبرمودا ما تغير فيها شيء لحد الان. البرمودا الجديدة كل شيء على حاله، شيء كثير حلو باللوز، ما في شيء تغيير لحد الان حبيبي والله. it's cool معلم. خلينا ندخل هون معلم، شوف شو الاوضاع. let's go. ندخل هون نشوف الاوضاع. ثواني نجرب damage هاي السيف معلم، كم صارت؟ نجرب على شيء واحد. يا ابن الذين تعال لك، تعال. لا بس نجرب عليك معلم، اقتلني تعال، اقتلني تعال. ول يا اخي تعالوا تعال تعال تعال. وين بيروح هذا؟ وين بيروح؟ لك تعال يا زلمة تعال، لك تعال يخرب بيتك، لك تعال، لك تعال، لك تعال يا جميل. وقع نجلده هون، ناخذ شي سلاح. هي الشحاطة معلم، شحاطة، انت حابب تجرب شحاطة عليها يا زلمة؟ تعال يا زلمة. يا الله والله بدي اجرب، اجرب يا زلمة. تعال بربك تعال، تعال ابو ابو روحك، تعال تعال بليس تعال. طلع لفوق يلا راح يجلدني. ها ليك ما زبطت يا الله يا زلمة. تعال تعال شحاطة معلم مرة ثانية. ليكم متخبي يا زلمة الحشيشي هذا. لا بس ندمجه شوي. متت انا، متت متت. مش رح بس يقلب عليه معلم. ابلع 110 110. يلا راح والله ده 105 110 معلم 110. والله الشبشب باللوز. okay كفو عليك. okay شباب، خلينا ما جربنا شيء كمان نسينا نجربه اللي هو رونالدو معلم. خلينا نشوف شو وضعه معلم، كم صار يطول بالعادة. هون عندنا هذا، ندخل لهون نشوف، ندخل نجرب game عادي ونشوف الاوضاع. حبيبي والله. تعال هون، وينه وين الناس؟ خلينا نجرب يا معلم. okay يا زلمة، ايش قد صاير عم تطول؟ وين شباب؟ oh my God، والله يا شباب رونالدو صار بيض. خلص خلصنا من رونالدو، خلصنا من كل الشخصيات معلم. حبيبي والله خلصنا من رونالدو حبيبي والله. في ال في ال في ال في الاسلحة هذا اللي حبينا نشوفه يا شباب. قول لي شباب هون معي، قول لي حلو، قول لي هون باقي شباب ال SKS ما جربناه ولا SPAS. خلينا ناخذ ال SPAS ونجرب ال SKS الجديد. الجديد هون ال SPAS هون. و كم صار damage؟ 105 يضرب. شنو بدنا نحط له لل SKS؟ نحط له معداته، معداته لل البونية هاي والبوش معلم. يعني ما اعرف اذا عندي هذا الافضل skin لل SKS، بس هو ماشي بوشي. وال SPAS خلينا ناخذ ال SPAS معلم. ال SPAS وينه؟ ناخذ ال SPAS نجيبه والله. okay باللوز. كم صار يدمج ال SPAS؟ والله صار يدمج ما شاء الله. هات نشوف معلم. let's go ال SPAS ال SKS معلم. شو وصل؟ عم يقولوا زادوا السرعة وهيك الشيء. صح، زادوا له الدقة بال SPAS بالتصويب. صح والله، جاب headshot بشكل خفيف. طمانه والله شي باللوز. هات تشوف كريستيانو شاب شو كم راح يطول يتدمر. شغلها شو؟ 95 59. والله شاب يعني 56. وقف شوي عليه. ابلع ابلع ابلع. بعد شوف ال SPAS معلم. بس والله معلم جبتوا headshot يعني باللوز لهذاك. لا يا زلمة، لا برافو لا. لا يا زلمة، لا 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 لا. يا اخي ما اقدر ما اقدر ما اقدر ما اقدر. هذول معلم هذول. يا زلمة هذول معلم ما اقدر ما اقدر جرب. لا ما اقدر اجرب. انا رح نحاول نجرب. طولي بالك طولي بالك. لا ثواني شوي. ول احمر. تعال هون شوف معلم. والله headshot معلم. والله جيب head، جيب head سريع يعني ال SPAS. حلو حلو. okay ال sniper شباب، خلينا نجرب ال sniper شباب. نسينا نجربه كمان. هات نشوف معلم. جرب ال sniper يا ستير. وين معلم؟ وين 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 الناس؟ وينك يا جميل؟ وينكم؟ طلعوا. هي واحد هون. لا بقول لك كريستيانو بيض صار يا زلمة. كيف راح بسرعة يخرب بيته. والله sniper يعني هذا هو الشاب، بس ولكن زادوا له اختراق الدروع يعني. اختراق الدروع زادوا له يا شباب، بس sniper زادوا له اختراق الدروع. نجرب ال P90 معلم، ال P90 شباب. جيب اللوز، نجرب ال P90 نشوف. طبعا عندي ال P90 تبع الحاضنة، تمام؟ يعني من اقوى ال P90 شباب باللعبة. يعني هات نشوف نحط له البيضة هي. البيض وينه هاي معلم؟ تعال هون يا جميل، طبعا يا boy. روح. هات نشوف. هو بالك من بعد معلم يعني، بس شوي. حلو. لا يا زلمة بلا الغدر، بلا الغدر يا زلمة، بلا الغدر. بلا الغدر يا زلمة، بلا الغدر. بس كانه هون يعني الساعة، قول لي ثواني شباب رح فرجيكم شيء ضروري ما شفتوه لسه. تذكرت بشيء. 20. okay 12. والله ماني شايف الصراحة تغير الشاسع يعني. ما في تغير يعني wow. تمام شباب راح ندخل على الاعدادات. شباب اللي ماشي بالاعدادات تعالوا ندخل على الاعدادات. الاعدادات يا اساطير، الاعدادات اساسي. هون معنا شو تغير هون؟ شعار okay تمام. العرض هون ما تغير شيء، الظلال هون ما نفس الشيء، ما تغير شيء هون بالنسبة للاعدادات. لحد الان مالي شايف شيء تغير في الاعدادات يعني. wow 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 very wow معلم. فهمتوا علي؟ هذا ما تغير شيء شباب الاعدادات. حلو، اللوبي تغيرت. شو كمان بقى يا اساطير؟ خلونا نشوف الموسيقى تبعت اللعبة. okay بالنسبة للموسيقى ال clan، هات شوف اول ال clan تغير شكله. اشتري لوز عضوية، اشترى لوز عضوية اسبوعية، فتح صندوق رابط الخاص بك. الان افتح تقدم صندوق العمل الجماعي المستوى 1. قول لي هون بناخذ espace جديد واشياء باللوز. okay قول لي ال clan تغير شكله. لك شو هذا يا شباب؟ وقف نزل المايك يا زلمة. ال clan تغير شكله حبايبي، والله شي باللوز حبيبي. والله ال clan هون تغير شكله يا اساطير. هون الشكل عم اقول لحالي شو هذا المشكل. قائمة الاعضاء قول لي كل واحد معلم عضو هون تغير شكله. حلو حلو، اشي مرتب معلم. مسابقات هون معلم بس الشيء ما تغير، بس الشكل تغير. حلو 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 حلو. شو هذا الشعار هذا معلم؟ تبادل العملات الرمزية هون ما شو تغير، هون ما تغير شيء مع معروف. والله شباب شي باللوز. حلو صراحة مشكلة معلم، حلو عن جد حلو. هالتغيير حلو شباب. هون هون الطلبات تغيرت شباب، صار يعني هيك صار افضل يعني. و حلو والله، حلو كثير حلو معلم، حلو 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 حلو. هون شي باللوز. هون اعتقد لا توجد عناصر عمل جماعي في الوقت الحالي. هون يمكن في صناديق جديدة معلم ناخذ، رح شي حلو. تسجيل دخول هاي ناخذها معلم، حلو. الشات الرابطة، ثواني شوي حبيبي والله. okay حلو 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 حلو. ال clan حلو شباب، تغير شيء بال clan. هون شو تغير معلم؟ تبعت ال clash squad ما clash، ال clash squad. صراحة شباب ال clash squad هذا انا ما اخذت منه السكنات يا زلمة، ولا اخذت شيء. بيض معلم، بيض بيض. grand master حبيبي والله. هون تبعت ال grand master، تبعت ال clash squad هي. grand master من 1، شفتوا شباب هون اعطيكم التفاصيل تمام. grand master من 1 لل 100 2000 عندكم كله شباب، كل التفاصيل والترتيبات تبع ال grand master، شيء مرتب حبيبي والله. هون شو؟ تمام التمام، حلو تمام معلم، تمام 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 تمام. صح والله شباب، لا تنسوا تجيبوا هالبطاقات من الرابطة بلاش معلم، كتروا منه حبيبي والله. حبايبنا اعتقد هيك شفنا كل ال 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 الاشياء اللي صارت جديدة معلم، كل شيء باللوز. okay حبايبنا، واذا صار في شيء جديد شباب رح نقول لكم اياه تقريبا، يعني نقول لكم اياه دائما على البث مباشر. so يا اساطير ان عجبكم المقطع حبايبنا لا تنسونا باللايكات والاشتراكات وكل الاشياء الحلوة، وشوفكم مقاطع جديدة يا اساطير. لوز اللوز.